Coucou، السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا غاية وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم، ومرحبا بكم في قناتي. اليوم جيت نشارك معكم مشترياتي من الاواني لرمضان 2026. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة او الهنا. ورمضان راه شهر spécial عنا، راكو تعرفوا شهر رمضان خير من الف شهر، شهر صيام، عباده، صدقه، راكو تعرفوا. و tellement نفرحوا به حنا نسا، même تاني نبغوا فيه صوالح جدد، ماعين جدد، ونستقبلوا بفرحة ولهفه، راكو تعرفوا. ايا بغيت اليوم نشارك معكم مشترياتي وش كنت شريت مع les prix نتاعهم، ونمد لكم ثاني رايي فيهم. اول حاجة ديروا لنا like للفيديو، اللي ما يدير abonné نقول لك ديري abonné، فعل الجرس هكا باش يوصلك كل جديد. ودربك نروحوا اول حاجة كنت شريت هاد la série من عند كيسا فيلا، غنية عن التعريف. تجي série كيما هكا فيه 13 pièces. اول حاجة فيها هاد المقله اللي تجي بالبلاعه نتاعها، واللي فيها هاد sauteuse كيما راكم تشوفوا. وشيرات هادي تجي vraiment ثقيلة، تما ما تقدروش ترفدوها بيد واحدة، تجي بالبلاعه نتاعها كيما راكم تشوفوا، مفيدة بزاف، نحتاجوها في الايام العادية كيما نحتاجوها في رمضان. فيها هاد الكاترول هادي moyenne، هادي ترفد 3 يوترو، تجي بالبلاعه نتاعها. و même هادو كاع يجو تقال، تما ما تقدروش ترفدوهم بيد واحدة. فيها تانية هاد الكاسرول الكبيرة، نجمو ديروها كاسرول بالبلاعه نتاعها طيبوا فيها، كيما تنجمو ديروها قدره بالكسكاس نتاعها، كيما تبغوا نتوما. و même هادي تجي vraiment ثقيلة. شوفوا هنا تنجمو ديروها قدره طيبوا فيها كيما تبغوا نتوما، كيما تنجمو ديروها قدره بالكسكاس نتاعها، تما راهي زوج في واحد. عندنا تاني هاد الكاسرول الصغيرون هذه اللي تجي باليد نتاعها وبالبلاع نتاعها، هذه normalement ترفد 2 يوترو، تاني تجي ثقيلة و vraiment شابه، نحتاجوها في رمضان، نديرو فيها ال flan، نديرو فيها les crèmes dessert تاعنا، راكو تعرفوا. وبالنسبة للسعر تاعهم راهم يديروا 1,600,000، وكاين وين تلقاوهم اكثر وكاين وين تلقاوهم اكثر. بالمناسبة هادو راهم inox 18 على 10، تما حاجة alimentaire وبال garantie وكلشي. تما ولا كنتي محتاجه شري هاد ال série، الطقم هذا directement وهني راسك. و même تاني هاد ال série كيما راكم تشوفوا تاع 3 pièces، من الصغيرة فيها الصغيرة، فيها ال moyenne، وفيها الكبيره. كيما راكم تشوفوا البلاعة نتاعها سيراميك، يجيو تقال، وال qualité تاعهم بزاف بزاف شابه، surtout من داخل، تما ما يلصقوا ما والو، طيبي فيها وانتيا هانيه. و même يديهم حاجة شابه، زعما ماشي هادوك اللي ينحرقوا بالخوف ولا اللي يطيروا بالخوف، تما حاجة شابه. فيهم قلت لكم هاد الصغيرة وفيهم ال moyenne وفيهم الكبيره. والله ما على بالي، ما شفت في الكرتونه نتاعهم شحال يرفدوا exact، بصح je pense الكبيرة normalement 6 يوترو ولا 7 يوترو، ال moyenne بالك نقولوا 4، والصغيرة تكون ترفد 2 يوترو. تما هادو شريهم وعينيك مغمضين، ماشي ولا عرفوا تشرو، parce que كاين premier choix وكاين deuxième choix، تما كاين ال fake. هيا حرزوا يحشوا لكم. لا شرو ال matière اللي تكون ال matière تاعهم شابه ويكونوا تقال ويكونوا حاجة vraiment شابه، parce que كاين هادوك اللي يتباعوا 600 mille حتى 650 700 mille، بصح تلقاوهم كي والو، فهمتوني؟ donc هادو ال prix تاعهم مليون، 1,050,000، كل واحد وكيفاش يبيع فيهم. كيما قلت لكم كاين ال deuxième choix تاعهم، تلقاوهم بالك الوحدة دير 200 mille على حساب. قولوا لي نتوما est-ce que شريتو ماعن رمضان ولا ما شريتوش؟ est-ce que راكم ناويين تشرو ولا لا؟ وخلونا نكونوا متفاهمين بلي كل وحده والظروف نتاعها، وكل وحده على حساب الماديات نتاعها. تسمى ما كاينش وحده ما تبغيش تشري ماعين ولا تبغيش تعمر دارها، هذه باش نكونوا متفاهمين عليها. ومن جهة واحدة اخرى كاين هاد الكاسرول هادي اللي تجي transparente، هادو déjà داروا ضجه كبيره، تجي كيما هكا صغيرونه وتجي cute وتجي بزاف بزاف شابه، ترفد 3.2 يوترو. كيما هادي نجم نطيب فيها normal، كيما نجم نحط فيها كيما نبغي. تبغي طيبي فيها طيبي فيها، تبغي غير تحطي فيها حطي فيها الماكلة نتاعك كيما تبغي نتيا. وركزي لي كي تشري وحده كيما هكا، اكدي لي بلي تنجمي طيبي فيها، parce que كاين ال fake، كاين بزاف نساء شفتهم في les groupes ولا كون طيبت فيها هي تحطها فوق النار وهي تطرطق. بالنسبة للسعر نتاعها هذه راهي دير 350,000، كيما قادرين تلقاوها قل كيما قادرين تلقاوها اكثر، على حسب الحانوت اللي كنت شريتي من عنده. كنت شريت تاني هاد القرعة اللي تجي بالكيسان نتاوعها، يجو فيها ستة، ولا هاد الكرافة بالكيسان نتاوعها، وبزاف شابة، انا عجبتني صراحة. كنت باغيتها تكون زعما هكا في transparent، بصح ما لقيتش هذا لقيت، surtout ما عجبونيش هذوك الاخرين doré اللي فيها ولا بال orange، راكو فاهمين، كنت باغيتهم حاجة simple، ما عجبونيش هذوك les motifs اللي فيهم. القرعة شوفوا بزاف شابه، تركزوها كيما هكا بهذه الطريقة، وفيها قلت لكم هاد الكيسان هادو vraiment شابين. صح خلوني نكون صريحه معكم بلي القرعة و même الكيسان زعما الزاج تاعهم ماشي قاع صح، جاي شوية رقيق نوعا ما، تما خاصكم تستحفظوا عليهم، parce que كون تقيسوهم معاك شي حاجة ولا راهم رايحين يتهرسوا لكم. déjà هادو بروحهم ماشي تاع كل يوم، زعما تاع العيد ولا يجوا عندك ضياف تحطيهم ولا كاش مناسبة هكا تكون خفيفه، فهمتوني؟ صراحة انا كانوا عجبوني بزاف، عجبوني بزاف شابين. تاع مناسبات وكاع. donc بالنسبة لل prix تاعهم والله ما نكذب عليكم مانيش عاقلة، normalement 420 ولا 390، المهم حاجة كيما هكا. وشوفوا لي دروك فرق الاضاءة، كنت نسيت باش نشعل الضوء الاخر، راني قاعدة نقول راني ناسيه، صح لا علينا. شوفوا هاد الكرافه واحدة اخرى، هذه كرافه تجيب الكيسان تاعها، يجوا فيها 6 حاجة باينة، حاجة سامبوليه، حاجة تاع toujours، حاجة تاع كل يوم. وهاد القرعة مع الكيسان تاعها ال matière تاع الزجاج نتاعها هذا شوية غليظ، تسمى حاجة متينة. بالنسبة للسعر تاعها دير 230 الف. دروك نروحو نشوفو الكيسان. هاد الكيسان vraiment حاجة simple ونتاع كل يوم، و même ال matière تاعهم بزاف شابه، شغل الزجاج تاعهم غليظ وما يتهرسوش بالخف. كيما تنجمو par exemple تشوفوا لهم كاش قرعه ديروا معاهم قرعه ولا كرافه وحدها، هكا يوليكم service في الدار. بالنسبة للسعر تاعهم والله ما على بالي، ما سقسيتش عليهم، ما نكذبش عليكم. donc هادو هما المشتريات اللي كنت شريتهم وشاركتهم معاكم. ان شاء الله الفيديو تاعنا اليوم يكون عجبكم، وإلا عجبكم الجزء الاول من هذا الفيديو قولوا لي هكا باش نكمل نحط لكم الجزء الثاني من مشترياتي من الاواني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعنا اليوم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر. bye bye.